زي ما حضراتكم شايفين كده الشكل النهائي للسقف بعد ما انتهينا من مراحل التأسيس ومراحل التشطيب، وكده شكل الغرفة بالكامل بعد ما انتهينا من مراحل تأسيس وتشطيب الجدران بكل تفاصيلها. ده اللي هنشوفه مع بعض خلال الفيديو. ما تنساش اللايك والشير والاشتراك لو أول مرة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله في فيديو النهاردة هنشوف مع بعض مراحل تأسيس وتشطيب الجدران بكل تفاصيلها، وهنشوف مع بعض مراحل تأسيس وتشطيب الأسقف مع بعض بكل تفاصيلها، وهنشوف ازاي نخف الدهان ونشتغل بيه، وازاي نمسك الرولة ونشتغل بيها. طريقة سهلة وبسيطة للمبتدئين. لو الفيديو ده ظهر لك فجأة وانت مش مشترك معانا في القناة، اضغط على علامة الاشتراك اللي اسفل الفيديو، ما تنساش تعمل لنا لايك وشارك الفيديو ده مع غيرك لو شايف ان غيرك هيستفاد. اول مراحل هنعملها في طلاء الجدران هي مرحلة المراشمة. محتاجين كف سكين زي كده، ونبدأ ننظف اي جبس زي كده موجود، نبدأ ننظفها. بنفس الطريقة نبدأ نرشم الجدران كلها بحيث ان احنا ننزل الرمل اللي موجود علشان ما يأثرش معانا في مراحل التأسيس ومراحل التشطيب بنفس الطريقة. بعد ما انتهينا من مراحل المراشمة بنبدأ نجيب مكنسة زي كده ونبدأ نمسح الجدران كويس بنفس الطريقة بحيث ان احنا ننزل الرملة اللي موجودة على الجدران. وبالنسبة بقى للوزر هنا برضك بنمسحها كده، بنبدأ نكنسها كويس. ما انتهينا من مرحلة المراشمة وكنسنا الجدران كويس، بنبدأ نجيب تب لاصق زي كده 5 سم، ونبدأ نغلف على الأماكن اللي احنا مش عايزين يجي عليها بوهية وتتأثر من البوهية. بنبدأ نلزق الوزر، بنخلي كده على الحافية بس بتاع الوزر من هنا بنفس الطريقة، بس السنة اللي فوق بس بنفس الطريقة. هنشد التب بتاعنا كده ونلزقه للآخر. نشد التب، يعني الموضوع سهل وبسيط، أي حد في البيت يقدر ينفذ الكلام ده. كده بالنسبة للوزر خلاص كده لزقناها. بالنسبة لو عندك شبابيك برضك وعايز تحافظ عليها، بالنسبة لو عندك شبابيك زي كده متشطبة، طبعا لازم تغلف عليها بالتب من هنا كله بحيث ان انت تحافظ عليه من اعمال الدهانات. هتجيب التب كده بعد ما انتهينا من مراحل المراشمة وغلفنا حوالين السيراميك وحوالين الشبابيك، بنروح مع بعض للمرحلة اللي بعد كده وهي مرحلة السيلر المائي. السيلر بتاعنا اللي هنشتغل بيه من شركة كابسي، سيلر مائي. السيلر ده فايدته ان احنا بنبني عليه مراحل الدهان، يعني بنبني عليه مراحل المعجون ومراحل الصنفرة ومراحل التشطيب، فلا بد من السيلر المائي. طبعا بالنسبة للسيلر في انواع كتير منه، في من شركة جوتن، في من شركة الجزيرة، بس بالخامات والادوات اللي هنشتغل بيها في فيديو النهاردة معظمها كلها خامات مصرية. نسبة التخفيف بقى لما نيجي نخفه محتاجين بس 10% مية، 10% مية من نسبة البوهي. نبدأ نخلطهم مع بعض بنفس الطريقة. بعد ما جهزنا السيلر محتاجين الرولة علشان نقدر نشتغل. رولة تركي، رولة بلاستيك. بس قبل ما نشتغل بها او نفكها، بعد ما نفكها من الكيس محتاجين ان احنا نبلها بس في المية بنفس الطريقة، ونبدأ ننفضها في الجدران كده. الفكرة من كده
ان احنا نبدا نشرب الشعر ده شعر الرولة ميه، بحيث ان هي تكون سلسه معانا لما نبدا نشتغل بالسيلر. ما تشتغلش بيها وهي جافه على طول، لازم تبلها ميه بحيث ان انت تهياها لشغل الدهان. محتاجين بعد كده عصايه رولة زي كده نفس الطريقه، ونروح مع بعض نشوف هندهن السيلر ازاي. لما نيجي بقى ناخد السيلر المائي، طبعا احنا مش هنغطس الرولة كلها كده تحت، لا مش هينفع. من على حافة البرميل كده نبدأ نمشي الرولة بس كده. هننفض الرولة كده قبل ما نرفعها على الجدار. هو احنا المفروض ان احنا ندهن السقف الاول بنفس الطريقة. طبعا السيلر المائي لازم نبدأ ندهن السقف الاول، بس انا علشان تكون كل حاجة واضحة معاك هبدأ اشرح لك على الجدار الاول. ببدأ اخد الرولة كده الاول، امشي كده واحدة جنب واحدة بنفس الطريقة. هو الصح ان احنا ندهن السقف الاول بالسيلر المائي، بس علشان تقدر انك تشتغل بالسيلر المائي هعلمك الاول ازاي تدهن على الحيطة بالسيلر المائي. هبدأ امشي الرولة بس كده، ما غطاش الرولة كلها تحت، لا اخليها بس كده الرولة تلف. افضها كده. لما اجي بقى اشتغل على الجدار اهو من نص كده وانا طالع لفوق، ايديا بس هي ايه الرولة اللي ماشية اهي، انا ما بتحركش. الرولة اللي ماشية زي كده اهو بتنزل لتحت واسيبها، واما ارفع فوق برفع ايدي كده معاها ماشي كده. لما اخد السيلر مائي بنفس الطريقة انفض الرولة، وبعدين ابدأ امشي على الجدار. امشي الرولة كده، غطش الرولة كلها كده تحت، هتبقى معبية معايا كده، وحاجة اخدها هتبهدل معايا السيراميك. لازم طبعا انفضها كده بحيث ان هي ما تبهدلش معايا الدنيا، وابدأ اشتغل. وابدأ امشي بنفس الطريقة. ابدأ كده معايا اهو، ابدأ امشي الرولة اهي والرولة تمشي لتحت. بعد ما انتهينا من دهان السيلر بنجيب الرولة اللي اشتغلنا بيها وبنحطها في مية علشان نحافظ عليها. ده كده شكل الشغل بعد ما انتهينا. ده كده شكل الغرفة بعد ما انتهينا من دهان السيلر. ما يهمكش نكون مخطط كده او مش كاسي على الجدار، احنا طبعا هنبني عليه مراحل تأسيس لسه. وده شكل السقف طبعا بعد ما انتهينا من مراحل دهان السيلر. نروح مع بعض للمرحلة اللي بعد كده وهي المعجون. ده كده شكل السيلر المائي بعد ما انتهينا. طرقناه تقريبا يوم كامل لما يجف مظبوط جدا. بعد كده بنجيب الكف وبنبدأ نراشم تاني مرة علشان لو في اي رذاذة او اي رملة موجودة لسه في الحوائط عشان نهيئها لشغل سحب المعجون. وباستخدام المكنسة ابدأ امسح الجدران كويس علشان لو في اي رملة لسه معلقة في الحوائط. ده كده المعجون اللي هنشتغل بيه في الحوائط. معجون جاهز للحوائط، معجون داخلي. هبدأ باستخدام الكف والسكينة ابدأ اخد معجون. لما اخد معجون بقى ببدأ اخد ببوز السكينة كده واحطها على نص الكف. يهمنا جدا ان يبقى المعجون على نص الكف بنفس الطريقة. لما اجي اسحب معجون بسحب من على اليمين وانا رايح على شمال. لما اجي ببدأ من زاوية الغرفة الاول. بالنسبة للزاوية لازم تبدأ تجيبها بالسكينة، ما ينفعش تجيبها بالكف. بنفس الطريقة هبدأ اخلي المعجونة بنفس الطريقة واخدها لتحت واخلي ايدي نايمة بنفس النظام كده. ببدأ اخد المعجونة طول بسحبها افقي وابدأ الم المعجونة بعكس الاتجاه. يعني انا خدت المعجونة كده، ما ينفعش ان انا الم المعجونة تاني بنفس الاتجاه، لازم الم المعجون عكس الاتجاه بنفس الطريقة.
الفكرة من كده ان هي تعبي معانا المسامات، يعني بناخد السكينة صد ونرجع عليها رد تاني، بحيث ان هي تعبي معانا الفتحات الصغيرة او المسامات اللي موجودة في الحوائط. وعكسها برضك في نفس الزاوية، عكسها ناخد السكينة طول ونلمها عكس الاتجاه. كده بالنسبة للزاوية. بالنسبة بقى للأماكن اللي زي كده اللي هتبقى سادة معانا، أنت كمبتدئ ممكن تشتغل بالسكينة العادية دي مفيش مشكلة، أو ممكن تشتغل بالكف. بالكف أنا أفضله بحيث إن هو هيفرد معاك مساحة أكبر على سطح الحوائط اللي موجودة عندك. أبدأ أخلي السكينة كده وأخلي صوابعي من تحت لفوق. اخد السكينة من تحت والم عكس الاتجاه. بالنسبة للجزء العلوي ده طبعا انت مش هتعرف تاخدها صد رد طولي كده. طريقة تانية افضل واسرع واسهل معاك، ان انت باستخدام السكينة تبدأ تجيب تحت السقف كده بنفس الطريقة، تاخد بالعرض طبعا احنا ماشيين طول، طبعا ما ينفعش ده ولا ينفع تلمه عكس الاتجاه كده. تمام، انا بعمل كده بحيث ان انا يكون عندي مجال ان انا اقدر الم المعجونة بتاعتي بنفس الطريقة. انا سحبت عرض ولميت طول، يعني انا كده عملت فوق زي تحت بالظبط. زي ما حضراتكم شايفين كده شكل الحوائط بعد ما انتهينا من السكينة الأولى. هنتركها تقريبا كده 24 ساعة تجف مظبوط علشان نقدر نسحب عليها السكينة التانية. وطبعا كده شكل السقف بعد ما سحبناه السكينة أولى. أنا ما حبيتش أصور معاكم مرحلة السقف في سحب المعجون بحيث ان انا ما اطولش عليكم في شرح الفيديو، بس زي ما عملنا في الحوائط بنعمل في السقف بالظبط. السكينة التانية بقى بنبدأ نجيب تلوينة زي كده، دي اصفر جملي، نبدأ نضيفها على المعجون بس. ببدأ اقلبه كويس بنفس الطريقة. طب نخلص. بعد ما المعجون جف معانا كويس بنبدا نجيب الكف اللي رشمنا بيه في الاول ونبدا نراشم تاني معاه بنفس الطريقه. بعد ما انتهينا من المراشمه ضروري جدا تجيب المكنسه وتبدا تمسح الجدران. لما اجي اسحب معجون اخد المعجون على الكف اللي احنا دربناه مع بعض وابدا اسحب بعكس الاتجاه. يعني احنا السكينه الاولى سحبناها طول، السكينه الثانيه بنسحبها عرض بنفس الطريقه. اخلي الكف نايم وابدا امشي. لما اجي انام عكس الاتجاه، اخلي ايديا نايمه، ولما اجي انام ما اوقفش ايدي خالص، يعني ما اوقفش ايدي وانا بلم السكينه بعد ما افردها بنفس الطريقه. انيم ايدي واسحب المعجون، انيم عكس الاتجاه. بالنسبة للزاوية ينفع نجيبها بالكف، هنبدأ نجيبها بالسكين في نفس الطريقة. هنسحب المعجون طول، لما نيجي نلمه مش هنلمه عكس الاتجاه، لا احنا هنجيبه
مع عكس السكينة الأولى. احنا هنسحبها بالجنب بنفس الطريقة. ومن جنبها بقى بالكف، باستخدام الكف هنبدأ ناخد المعجونة في اتجاه ونلمها عكس الاتجاه. زي ما حضراتكم شايفين كده شكل الغرفة بالكامل بعد ما انتهينا من السكينة التانية. بنتركها كده تقريبا 24 ساعة تجف مظبوط. وبالنسبة للسقف سيبناه على السكينة الأولى اللي سحبناها. لو فيها طبعا أي تشيكة أي معجونة حاجة فايتة بتشيك عليها وتدي لها معجون تاني. زي ما حضراتكم شايفين كده شكل الحوائط بعد ما انتهينا من السكينة التالتة وسيبناها 24 ساعة جفت مظبوط باستخدام الكف. ونبدأ نراشم الجدران مرة تانية بنفس الطريقة. بعد ما انتهينا من المراشمة باستخدام المكنسة ونبدأ نمسح الجدران مرة أخرى. باستخدام الكف والسكينة نبدأ ناخد المعجون تاني على بوز السكينة كده. احنا طبعا سحبنا السكينة الأولى طول، السكينة التانية سحبناها عرض، السكينة التالتة بقى بنبدأ نسحبها طول بنفس الطريقة. خلي المعجون على نص الكف ونبدأ من تحت نسحب لفوق ونلم عكس الاتجاه، أو نفرد المعجون ونبدأ نلم عكس الاتجاه. طبعا لما نيجي نفرد المعجون بنفس الطريقة، لما نيجي نلم ما نخليش السكينة واقفة، لا نخليها نايمة شوية بحيث ان احنا ندي طبقة معاها. زي ما حضراتكم شايفين كده الشكل النهائي بعد ما سحبنا السكينة التالتة. بنترك الشغل 24 ساعة يجيب مظبوط جدا، وعشان نروح مع بعض المرحلة اللي جاية وهي مرحلة الصنفرة. باستخدام الصنفرة 150 ابدأ الأول أصنفر السقف علشان نشطبه قبل مراحل تشطيب الجدران. بس قبل ما نشتغل في السقف لازم نلبس كمام علشان نحافظ على نفسنا من رذاذ الصنفرة. وبنفس الطريقة هخلص صنفرة وارجع لكم. زي ما حضراتكم شايفين كده شكل السقف بعد ما انتهيت من الصنفرة. ده الشكل النهائي زي ما حضراتكم شايفين. المرحلة اللي بعد كده وهي مرحلة صنفرة الجدران اللي هنشوفها مع بعض. الصنفرة اللي اشتغلنا بيها في السقف الصنفرة 150 ببدأ اصنفر الجدران بنفس الطريقة. بس قبل ما اصنفر لو الإضاءة عندك مش كويسة هتجيب لمبة وتمسكها بإيدك الشمال وفي إيدك اليمين الصنفرة، وبحركة دائرية نبدأ نصنفر المعجون والجدران بنفس الطريقة. بعد ما بتصنفر لازم تمشي ايدك على الجدران كده بحيث ان مفيش اي رذاذ عالي او اي معجون او اي شوائب عالية. باستخدام الصنفرة تبدأ تصنفرها كويس. علشان ما اطولش عليكم في الشرح هنتهي من الصنفرة ونرجع مع بعض لتدريب البوهية وشغل الدهان. زي ما حضراتكم شايفين كده الشكل النهائي للسقف بعد ما انتهينا من الصنفرة وشفنا مع بعض مرحلة صنفرة الحوائط. ضروري جدا بعد ما تنتهي من الصنفرة باستخدام المكنسة تبدأ تكنس الجدران والسقف كويس جدا. وضروري بعد ما تنتهي تبدأ تكنس السيراميك علشان تهيئ شغلك لمراحل التشطيب. لو لسه ما عملتش لايك للفيديو انزل تحت واعمل لايك، ولو لسه ما اشتركتش في القناة اشترك في القناة.
بعد ما انتهينا من مرحلة الصنفرة وجبنا المكنسة كويس، لازم نبدأ نكنس الجدران كويس، وباستخدام الرولة اللي اشتغلنا بيها في الأول في السيلر المائي. بعد ما نطلعها من المية لازم نغسلها كويس علشان نهيئها لشغل الدهان. نفس السيلر المائي اللي اشتغلنا بيه في الأول هنبدأ نشتغل بيه تاني على المعجون اللي احنا صنفرناه. لما نيجي ناخد بقى بويه بنفس الطريقه، نمشي الرولة كده على حافة البرميل، ما نسقطش الرولة كلها تحت من على حافة البرميل، بس كده ننفضها قبل ما ناخدها على الجدار. زي ما شفنا في الوش الاولاني في السيلر المائي، نبدأ من نص الجدار واحنا طالعين فوق، والرولة بس اللي ماشية اهي زي ما حضراتكم شايفين. اخلي الرولة تطلع اهي، وابدأ اسيب الرولة تاني تنزل لتحت. لما اجي اخد بوهيه تاني امشي على حافه البرميل بس كده، انفض الرولة وابدا اشتغل على الجدار تاني. ابدا امشي الرولة كده، ونفس اللي انا عملته ابدا ارجع عليه مره تانية، بحيث ان انا ما يكونش معايا حبايه موجوده تحت التشطيب. زي ما حضراتكم شايفين كده شكل الغرفه بالكامل بعد ما دهنت السيلر المائي. بعد ما انتهيت من دهان الحوايط ببدأ باستخدام الرولة اخد بوهية تاني، انفض الرولة كويس وابدأ ادهن السقف معايا بنفس الطريقة. ابدأ امشي الرولة واحدة جنب واحدة، ونفس اللي انا عملته في الاول ارجع امشي عليه الرولة تاني، بحيث ان هي ما تعملش معايا حباية. ده كده حباية عاملة حباية، اتمنى تكون واضح معاكم في الصورة علشان ما يكونش مبينة معايا كده. باستخدام بردك الرولة ابدأ امشي عليها الرولة وش تاني. ما دهناش السقف الاول وبعدين دهنا الحيطان، هقولك الفكره من كده. بعد ما ننتهي الحيطان بنبدا ندهن السقف، السيلر اللي احنا هندهنه، بحيث ان احنا لو في حاجه وقعت من السقف واحنا بندهنه وجات على الحيطان نقدر نصنفرها وتطلع معانا بكل سهوله. زي ما حضراتكم شايفين كده شكل الغرفة بالكامل بعد ما دهنتها وش سيلر مائي ودهنت السقف معايا. المرحلة اللي بعد كده وهي مرحلة تشطيب السقف. لازم نبدأ نشطب السقف الأول، بحيث لو احنا عايزين نركب الكشافات الكهرباء نقدر نركبها. وبالنسبة للجدران أو للحوائط احنا مش هينفع نشطب على طول، لازم نجيب الكهرباء يبدأ يركب الأفياش والكهرباء بتاعتنا نشطبها، بحيث لو في اي زوائد حوالين الافياش نقدر نشطبها بكل سهولة. بعد ما انتهينا من دهان السيلر المائي لازم نتركه 24 ساعة يجف مظبوط، ونبدأ نجهز مع بعض البوهية اللي هنشطب بيها السقف. البوهية دي عبارة عن دهان بلاستيك مط داخلي لونه ابيض، وبنحتاج برميل ونضيف فيه بس 10% من المية، ونبدأ نخلطهم بنفس الطريقة. بعد ما جهزنا البوهية مع بعض باستخدام الرولة البلاستيك اللي اشتغلنا بيها في السيلر المائي، ونبدأ على حافة البرميل زي ما تعودنا مع بعض نبدأ نمشي الرولة كده على حافة البرميل بس، انفضها، ابدأ اشطب السقف بنفس الطريقة.
ابدا اخد الرولة وامشيها كده زي ما حضراتكم شايفين. بدأ بياض الشغل بتاعي يبان ويظهر معايا. ابدأ امشي رولة جنب رولة كده. انتهيت وليكن من جزء دهنته، ارجع عليه مرة تانية وابدأ انشف عليه تاني بحيث ان هو ما يعملش معايا رذاذة او يعمل معايا حباية خشنة في السقف. ودايما لما تشتغل في السقف ما تضغطش على الرولة بحيث ان هي ما تسقطش منك بوهية وانت شغال. كان بالنسبة لدهان السقف بالرولة. لو عندك وليكن كورنيشة او بانو زي كده انت مش هينفع تجيبها بالرولة، لازم باستخدام الفرشة تبدأ تاخد البوهية وتبدأ تدهن البانوهات اللي موجودة عندك بنفس الطريقة. علشان ما اطولش عليكم في الشرح هنتهي من الوش الاولاني وارجع لكم تاني. زي ما حضراتكم شايفين كده شكل السقف بعد ما انتهيت من الوش الاولاني. بترك السقف تقريبا 4 ساعات قبل ما ادهن الوش التاني. وفي نقطة مهمة وضرورية جدا لازم تنتبه ليها، بعد ما تنتهي من الوش الاولاني بتبدأ تشيك على السقف. لو في حاجة فايتة زي كده معجون ومحتاجة معجون هتدي لها معجون وتصنفرها وتبدأ تشطب الوش التاني. علشان ما اطولش عليكم في الشرح هشطب الوش التاني وارجع لكم بالصورة النهائية. الشكل النهائي للسقف بعد ما انتهيت من الوش التاني كده الصورة النهائية. وكده شكل الغرفة بالكامل بعد ما انتهيت من مرحلة تلقيط الفواصل او تلقيط اي حاجة فايتة مننا. نسيب المعجون ينشف كده تقريبا 2-3 ساعات ونبدأ نصنفر الغرفة مع بعض. بعد ما تركنا المعجون بتاعنا تقريبا 2-3 ساعات وجف معانا كويس جدا باستخدام الصنفرة 320. ممكن تستخدم صنفرة 320 او صنفرة 220. وببدأ باستخدام الصنفرة 320 أبدأ أصنفر المعجون وأبدأ أصنفر الحوائط كلها مع بعضها. الفكرة من الصنفرة 320 ان هي تنعم معانا الحوائط كويس جدا علشان لو فيها اي رذاذ ولا اي شوائب عالية ما تأثرش معانا في التشطيب. هنتهي من الصنفرة وارجع لكم بالصورة النهائية. حضراتكم شايفين كده شكل الغرفة بالكامل بعد ما انتهيت من مرحلة صنفرة المعجون اللي شفناها مع بعض. بعد ما انتهيت من الصنفرة باستخدام المكنسة وابدأ اكنس الجدران كويس بنفس الطريقة. وبالنسبة للوزر برضك لازم اكنسها كويس معايا. بعد ما انتهيت من كنيس الجدران كويس باستخدام التب اللاصق 4 سم
ابدا اغلف على الافياش علشان احافظ عليها وانا بشطب الجدران بنفس الطريقه، الشكرتون او التب كده، وابدا احدد من تحت كده. زي ما حضراتكم شايفين ببدأ أغلف على كل الأفياش اللي موجودة عندي بنفس الطريقة. المرحلة اللي بعد كده استخدام البلاستيك المط، ده بلاستيك مط، دهان بلاستيك عالي الجودة، مط داخلي، ده دهان بلاستيك مط لونه أبيض، ده كده البلاستيك. أنا ببدأ أخفه تقريبا 50% وأبدأ أعزل المعجون اللي موجود عندي، ده اللي هنشوفه مع بعض فتابعونا. زي ما تعودنا مع بعض باستخدام الرولة دي طبيعي بعد كل مرحلة تدهنها لازم تحطها في مية، وبعد ما تطلعها من المية لازم تغسلها كويس، وباستخدام الرولة والبلاستيك المط زي ما تعودنا مع بعض نبدأ على حافة البرميل كده، نمشي الرولة كده بس، ما نغطاش الرولة كلها في الأرض. قبل ما ناخد الرولة ننفضها كده زي ما تعودنا مع بعض من خلال الجدار، من نص الجدار بس اهو، الرولة بس اللي طالعة ونازلة اهي بنفس الطريقة. يعني الموضوع سهل وبسيط، اي حد يقدر ينفذ الكلام ده، وما يهمكش بقى الرولة تخبط في السقف لان احنا دهنا السقف ابيض وده بلاستيك مط ابيض، فمفيش مشكلة لو في حاجة جات معاك في السقف، بس من خلال الرولة وتبدأ تمشي عليها كده. لما اجي اخد بوهية تاني بنفس انفض الرولة وابدأ امشي الرولة بتاعتي. امشي الرولة واسيب الرولة تنزل لتحت، وبعد كده ارفع الرولة تاني. وفي نقطة مهمة وضرورية جدا، لازم تخلي البلاستيك المط ده تقريبا 50% او 40% من نسبة البوهية تخفيف. الفكرة من كده ان هي ما تعملش معانا رذاذ في الجدار او تعمل معانا حباية، هتبقى خشنة، هتكون خشنة معانا تحت التشطيب وهتأثر في التشطيب وملمس الجدار هيكون معانا خشن. الجزء اللي انا دهنته بعد ما انتهي من فرد البوهية او البلاستيك باستخدام الرولة، ارجع على اللي انا عملته من الاول، ارجع نشف عليه تاني علشان ما تعملش معانا حباية. في نقطة مهمة، احنا ليه ما شطبناش بعد المعجون على طول؟ هقول بعد ما بتصنفر المعجون لو شطبت عليه على طول، شطبته ربع لمعة او نص لمعة، مكان المعجون اللي احنا معجناه هيبقى باين معانا وهيأثر معانا، فالافضل انك تعزله ببلاستيك مط الاول قبل مرحلة التشطيب. علشان ما اطولش عليكم في الشرح هنتهي من دهان الغرفة وارجع لكم بالصورة النهائية.
زي ما حضراتكم شايفين كده شكل الغرفة بالكامل بعد ما انتهيت من دهان البلاستيك المط. وما يهمكش اي بقع لسه باقيه من المعجون زي كده، ما تديلهاش وش تاني طبيعي. مع التشطيب كل ده هيختفي. ده اللي هنشوفه مع بعض. هنشوف ازاي هنخف بوهية التشطيب مع بعض. علشان اعمل تنسيق مع الالوان اللي موجودة عندي في الغرفة بالنسبة للشبابيك والنسبة للسيراميك، محتاج تلوينة مائية زي كده، مركزات مائية لونها اسود، وابدا اضيف اللون. بالنسبه للون، انت اللون اللي انت عايز تشتغل بيه. انا عايز درجه فاتحه، عايز درجه غامقه، ابدا احط شويه بشويه لغايه ما احصل على اللون اللي انا عايزه. زي ما حضراتكم شايفين كده عدت معايا رمادي فاتح. لو انا عايز اغمق اللون شويه، ابدا باستخدام الاسكيب او الملونات المائيه واضيف شويه كمان. زي ما حضراتكم شايفين كده اداني رمادي فاتح. كل ما اغمق منه هيديني على لون رصاص، بس بالنسبه للون ده مناسب ليه. تمام. بالنسبه للبلاستيك ده بلاستيك مطفي اللي اشتغلت بيه واسست بيه، ده اللي هشطب بيه، لان انا هعمل شغل ديكورات على الحوائط. فالنصيحه لو انت عايز تشطب، الافضل انك تشطب ربع لمعه. تمام. ويفضل يكون من شركه جودو. وان شاء الله بعد ما انتهي هنختبر الشغل بتاعنا بالتب او الشكرتون، نلزقه على الحوائط، نشوف هل هو مؤثر معانا ولا مش مؤثر. بعد ما انتهينا ناخد شوية من البوهية في جالون فاضي علشان نبدأ نحرر بيها حوالين السقف وحوالين الشبابيك وحوالين الوزر. عشان نزوي حوالين السقف وحوالين الشبابيك وحوالين الوزر محتاجين فرشة 3 سنتي. وباستخدام الفرشة نجرب مع بعض البوهية على الجدران. زي ما حضراتكم شايفين كده شكل اللون على الحوائط. الفكرة من اللون اللي هو يكون منسق معانا مع الشبابيك ومع السيراميك اللي موجود عندنا. قبل ما اشتغل بالرولة باستخدام الفرشة ابدأ احدد تحت السقف بنفس الطريقة. اخلي الفرشة كده بس، وابدأ اشد زي الخط بالظبط كده، وابدا اخد تحت الكورنيشه كده او السقف بس 10 سم. اخلي بوز الفرشه كده واشد زي القلم، وابدا امشي كده بس الرقه في الفرشه. لو مش هتقدر تحدد بين السقف وبين الحوائط، ممكن باستخدام التب او الشريط اللاصق تلزق على السقف الاول وتبدأ تشتغل بالفرشة. زي ما حضراتكم شايفين ده الفرشة كده، اخليها تحت الكورنيشة على طول كده، وابدأ امشيها بالراحة كده زي القلم، وابدأ امشي الخط بتاعي. انتهيت تحت الكورنيشة كده بس 10 سنتي علشان الرولة ما تخبطش معانا. بالنسبة لزاوية الغرفة برضك معاك بالفرشة. تبدأ تعمل خط. يعني الموضوع سهل وبسيط التنفيذ، اي حد يقدر ينفذ الكلام ده. وبالنسبة للوزر برضك لازم تدهنها معاك، تبدأ تعمل خط.
بالنسبة لزاوية الغرفة برضك معاك بالفرشة. زي ما حضراتكم شايفين كده شكل التحرير بالكامل للغرفة. حررت تحت السقف وحررت حوالين أفياش الكهرباء وحوالين السيراميك. المرحلة اللي بعد كده إن شاء الله هنشتغل بالرول، خليكم معانا. زي ما تعودنا مع بعض باستخدام الرولة بعد ما حررنا تحت الجبس وحوالين الوزر وحوالين الأفياش، باستخدام الرولة والبوهية بتاعتنا زي ما تعودنا مع بعض على حافة البرميل كده نبدأ نمشي الرولة. قبل ما ناخد الرولة ننفضها عشان ما تبهدلش معانا السيراميك. نبدأ باستخدام الرولة من على نص الجدار زي ما تعودنا مع بعض ونطلع فوق بنفس الطريقة. نبدأ نمشي الرولة واحدة جنب واحدة. يعني الموضوع سهل وبسيط، أي حد يقدر ينفذ الكلام ده، مفيش فيه أي مشكلة. انتهينا، نرجع تاني من الأول ننشف على اللي احنا عملناه بحيث ان هو ما يعملش معانا حباية ويبقى خشن. زي ما حضراتكم شايفين كده شكل الغرفة بالكامل بعد ما اديت لها وش واحد. ما يهمكش طبيعي لو فيها حاجة مخططة زي كده او مش كاسي على الجدار، طبيعي مفيش اي مشكلة. الاماكن اللي زي كده مع الوش التاني كل ده هيستر معانا. علشان ما اطولش عليكم هدهن الوش التاني وارجع ليكم بالصورة النهائية. نفس اللي عملته تحت الكورنيشة وحوالين الافياش وحوالين الوزر ببدأ اديله وش تاني تمام، وباستخدام الرولة ابدأ ادهن الجدار بالكامل. هنتهي من الوش التاني وارجع ليكم بالصورة النهائية. زي ما حضراتكم شايفين كده شكل الغرفة بعد ما انتهينا من دهان الوش التاني. ده كده الشكل النهائي، وده كده شكل السقف بعد ما اسسناه وشطبناه لون ابيض. اتمنى يكون الفيديو عجبك. ما تنساش تشترك معنا في القناة لو اول مرة بتشوف فيديوهاتنا، وشارك الفيديو مع غيرك علشان يستفاد. ولو عندك اي استفسار حط لنا استفسارك في التعليق وان شاء الله هرد عليك. وفي الختام اتمنى التوفيق للجميع، والسلام عليكم ورحمة الله. وعدتكم ان انا بعد ما انتهي من مراحل التأسيس ومراحل التشطيب هختبر الشغل بتاعي معاكم باستخدام التب اللاصق اهو، واخد حته من التب والزقها على الجدار. لو في اي مشكله في التأسيس اللي احنا عملناه او التشطيب البوهيه هتشيل معانا، فهنشوف مع بعض. زي ما حضراتكم شايفين ده طب لاصق شديد، واشدها جامد جدا مع بعض. زي ما حضراتكم شايفين مفيش بوهية قلعت معانا ولا اي مشكلة في شغلنا. اتمنى تكون استفدت من الفيديو. ما تنساش تشترك معنا في القناة وتدعم الفيديو بلايك، ولو شايف ان غيرك هيستفاد من الفيديو ياريت تشارك الفيديو مع غيرك. في الختام اتمنى التوفيق للجميع.
والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.